تشكيل الجولة المثالية إفريقياً. موقع سوفا سكور العالمي اختار محمود حسن تريزيجيه وأحمد سامي ضمن التشكيل المثالي للجولة الثالثة من دور المجموعات بدوري أبطال إفريقيا بعد تألقهما أمام يونغ أفريكانز ونهضة بركان. في المقابل موقع سكور 365 وضع مصطفى شوبير ومحمد هاني وتريزيجيه وتجاهل لاعبي بيراميدز تماماً. موقف حراسة مرمى الأهلي. المدير الفني للأهلي يعقد جلسة مهمة مع مدرب الحراس لحسم استمرار مصطفى شوبير أساسياً مع مراعاة عدم خسارة محمد الشناوي نفسياً أو زيادة الضغوط الجماهيرية عليه. الأهلي ينفي خلافات لجنة الكرة. الأهلي ينفي ما تردد عن تخلي سيد عبد الحفيظ عن ملف الصفقات بسبب خلافات داخل لجنة الكرة. نفي طلب تجديد عقد إمام عاشور. الأهلي يكذب ما نشر عن طلب المدير الفني تجديد عقد إمام عاشور، مؤكدا أن عقده ممتد لموسمين ونصف ولم يفتح الملف من الأساس. أزمة صفقة مهند علي. نادي إماراتي يرفض بيع ما تبقى من عقد مهند علي للأهلي مقابل 400 ألف دولار ويتمسك ببقائه لنهاية الموسم إلا في حال رفع العرض المالي نظرا لأهميته الفنية وخطر الهبوط. حقيقة موقف ترومسو النرويجي. نادي ترومسو يؤكد أن المهاجم الأنغولي يلتسن كامويش عنصر أساسي وينفي الموافقة على إعارته ويحدد 2 مليون دولار كحد أدنى للبيع النهائي. إبراهيم عادل منفتح على العودة. الإعلامي محمد المحمودي يؤكد أن إبراهيم عادل منفتح على العودة لمصر إذا كان الأهلي مهتما بسبب عدم اقتناعه بمستوى الدوري الإماراتي وتأثيره السلبي على فرص الاحتراف الأوروبي. مستحقات بن رمضان. النادي المجري يطالب الأهلي بسداد 500 ألف دولار قيمة القسط الأخير من صفقة محمد علي بن رمضان. جدل صفقة أسامة فيصل. الإعلامي سيف زاهر يثير الجدل بتأكيده إمكانية عودة الأهلي للتفوض على أسامة فيصل مقابل 70 مليون جنيه. موقف جراديشار. وكيل أعمال اللاعب يؤكد عدم ممانعة اللاعب الاستمرار مع الأهلي لنهاية الموسم وقبوله أي قرار للنادي، لكنه يطلب وضوح الرؤية. بعض الصحفيين يستغلون جلسة مطولة بين الشناوي ومدرب الحراس لتصدير روايات عن استياء اللاعب، رغم تأكيد المدير الفني أنه أبلغه مسبقا بإشراك شوبير لخلق منافسة. سيد معوض يفضل بقاء عمر نجله وعدم خروجه للإعارة في حال عدم التعاقب مع جناح أيمن أيسر القدم. أزمة ضغط جدول الدوري. غضب داخل الأهلي وبيراميدز بسبب نية اتحاد الكرة وضغط المباريات لتجهيز المنتخب قبل كأس العالم بناء على طلب حسام حسن. تحركات المنتخب الوطني. حسام حسن يحدد 1 يونيو موعدا لسفر المنتخب إلى أمريكا استعدادا لكأس العالم. الجهاز الفني يبدأ حصر أسماء المحترفين ومزدوجي الجنسية قبل معسكر مارس. رمضان صبحي. محاولات مصرية مكثفة لإقناع منظمة المنشطات بالسماح لرمضان صبحي باللعب لحين حسم الاستئناف أمام المحكمة الفيدرالية. القيم التسويقية. إمام عاشور يصبح الأعلى قيمة في الأهلي 4.5 مليون يورو. انخفاض قيمة تريزيجيه إلى 4.5 مليون يورو بسبب عامل السن. تراجع قيمة عمر مرموش إلى 65 مليون يورو بعد أن كانت 75 مليونا. الزمالك وآدم كايد. الزمالك يبرر اعتراض آدم كايد أثناء التبديل أمام المصري، مؤكدا أنه كان يتمنى المشاركة لوقت أطول فقط. ليفربول وروبرتسون. ليفربول يتراجع عن بيع أندي روبرتسون لتوتنهام لعدم توفر البديل المناسب. تصريحات بيراميدز الرسمية. معتصم سالم يؤكد أن بيراميدز أصبح نادي بطولات لا يعتمد على المال فقط، لا صفقات كيدية، والاستقرار على بقاء فيستون مايلي وعدم رحيل أي عنصر أساسي. النادي منفتح على عودة إبراهيم عادل مستقبلا إذا عاد لمصر. الهدف هذا الموسم الدوري زائد دوري أبطال إفريقيا. يوسف بلعمري تحت الضغط.
أحمد شوبير يؤكد أن الظهير المغربي مطالب بتقديم مستوى قوي منذ أول مباراة لتعويض علي معلول. عمرو زكي يرشح المصري البورسعيدي للفوز بالكونفدرالية ويؤكد أن الزمالك يعاني فنيا بشدة. انتقادات لسياسة تعاقدات الأهلي. خالد جد الله يرى ضرورة التعاقد مع مهاجم سوبر فورا. انتقادات حادة لصفقات التبادل مع سيراميكا. تشكيك في جدوى استمرار بعض اللاعبين مثل بن رمضان وأشرف بن شرقي مع اعتبار بقاء محمد عبد الله كان أفضل فنيا وماليا.